أصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله. حكايتنا النهاردة حكاية بير في مصر كانت له شهرة واسعة، وسيط رنان، فقد كان الناس يعرفونه ويقبلون عليه، وفي نفس الوقت يخافونه ويحكون عنه قصص مرعبة ومعجزات كثيرة وعجيبة. أشهرها إنك لو بصيت فيه تشوف صورة حبيبتك أو صاحبة النصيب اللي هترتبط بيها. البير ده اسمه البير المبارك أو البير المسحور أو بير الوطويط، ويسكنه سلطان الجان وبناته السبعة وكنزهم المسحور. البير ده موجود في بيت الكرتلية. تعالوا أحكي لكم حكايات وغرائب هذا البير وليه سمي بهذه الأسماء. كان يا مكان في قديم الزمان يوجد بير في صحراء مصر. تزعم الأساطير إنه ضمن الأماكن التي ابتلع في جوفه مياه الطوفان في عهد سيدنا نوح، وإن هذا البئر جدده سيدنا يوسف ابن يعقوب، ومن هنا جاءت تسميته بالبير المبارك. وبمرور الزمن وتوسع العمران أصبح موقع هذا البئر بالقرب من جامع ابن طولون بحي السيدة زينب، وأقبلت الناس على ماء البئر اعتقادا منهم إنه شفاء من كل داء إلا الموت والعمى، وإذا شربت منه بنتا بكرا أو صبيا لن تمسه نار ولا عضة كلب، لذلك عرف بالبير المسحور. لكن أكثر ما ارتبط به ذلك البير المسحور وأضفى عليه جوا من الغموض والسحر ما روي عنه الكثير من أساطير الحب والعشق والهوى. فهذا البير كان يقصده غير المتزوجين وغير المتزوجات أو رافضو الزواج، أو اللي مواضيع الزواج عندهم لا تتم ولا تكتمل، فيشربوا من مائه فتحل مشاكلهم ويتزوجوا. وكمان نسجت حوله أسطورة رؤية وجه المحبوب في الليالي القمرية من خلاله، فلو نظر العاشق وتمنى رؤية وجه محبوبه انعكست صورة وجه الحبيب على صفحة مياه البئر، فصار كل من يريد أن يرى صورة وجه حبيبته أو صاحبة النصيب اللي هو هيرتبط بها عليه أن يأتي إلى البئر المسحور في الليالي القمرية، خاصة عندما يكون القمر بدرا كاملا، ويلقي بقطعة من الحجر داخل البئر، وعندما يسمع صوت ارتطام الحجر بقاع البئر، وبعد أن تهدأ حركة المياه اللي سببها رمي الحجر، سيرى على الفور صورة وجه المحبوب على وش المية. ونفس الكلام للفتيات، ترى صورة وجه المحبوب على وجه المية. ده مش بس كده، فمياهه المسحورة تجمع بين قلوب المحبين فتعجل اللقاء بينهم. ومن أشهر القصص قصة أمين ولطيفة. فمنذ زمن بعيد سكنت بيت الكرتلية أرملة غنية مع بنتها الحسناء اللي اسمها لطيفة، وكانت لطيفة شديدة الجمال والبهاء. وكان يسكن في البيت المقابل لبيت لطيفة شاب وسيم اسمه أمين، وكان وحيد أمه الأرملة التي أخذت تبحث له عن عروسة، فكلما اقترحت عليه واحدة يرفضها، فقد كان رافضا للزواج. كما كانت لطيفة هي الأخرى ترفض كل من يتقدم لها. وبحكم الجيرة ومعرفة أم أمين بأم لطيفة، فقد كانت أم أمين تتحدث مع أمين عن لطيفة ورفضها لكل من يتقدم لها، وفي نفس الوقت كانت أم لطيفة تتحدث مع لطيفة عن أمين ورفضه للزواج. فانشغل كل منهما بالتفكير في أمر الآخر،
وسبب الرفض رغم انهم مش ما شافوش بعض فلم يروا بعض حتى التقوا فيما بعد. وذات يوم طلبت أم لطيفة من بنتها أن تحضر بعض الماء من البئر، فقامت لطيفة وراحت إلى البئر وألقت بالدلو داخله، ففوجئت بمياه البئر تفور وتندفع بقوة جبارة إلى أعلى حتى ملأت البئر وفاضت خارجه. فأخذت لطيفة تجري وهي تنادي أغثوني أغثوني، والمياه الهائجة تطاردها. وكان أمين جالسا أمام بيته فرأى باب الكرتلية يفتح، وفجأة رأى بنتا وجهها كالبدر تجري بفزع، فأسرع إليها لمساعدتها وجذبها بعيدا عن الخطر حتى أكملت المياه اندفاعها في الحارة. ففرح كل منهما برؤية الآخر، وكان ذلك بفضل معجزة ماء البير المسحور، فقد عجل فيضان ماؤه اللقاء بين أمين ولطيفة وحسن الختام. أما حكاية سلطان الجن وبناته السبعة وكنزهم المسحور، فتذكر الأسطورة أن سلطان من الجن وبناته السبعة وكنزهم المسحور يعيشون في أعماق البئر. البنات نايمين على سرايرهم المذهبة داخل البئر، ووالدهم سهران إلى جانبهم يحميهم بسحره، زي ما هو واضح بالصورة اللي قدامكم اللي هي اللوحة المرسومة ومعروضة قدامكم. وكان أشد ما يزعج سلطان الجن وبناته كثرة الزائرين والمترددين على البير. ومنذ زمن بعيد جاء أهل بيت الكرتلية إلى المنطقة ليختاروا مكانا لبناء بيتا لهم، فأوحى سلطان الجن لهم بأن يبنوا البيت في هذا المكان حول البير حتى يحتمي بجدران البيت من الناس وصخب العمران، فينام هو وبناته السبعة في أمان وسط كنزهم المسحور. وقيل إنه هو الذي دفع ثمن بناء البيت وزخرفته من كنزه المسحور. وكان هذا السلطان إذا أراد الخروج من البير هو وبناته يتشكلوا ويظهروا في صورة وطويط، ومن هنا جاءت تسمية البير باسم بير الوطويط. وقد أطلق على الشارع المجاور لمسجد أحمد بن طولون اسم شارع بير الوطويط. وبعيدا عن الأساطير العجيبة والحكايات الخرافية، يذكر المقريزي في الخطط إن هذا البئر أنشأه الوزير أبو الفضل جعفر ابن الفرات المعروف بابن حنزابة عام 965 ميلادية، لينقل منه المياه إلى السبع سقايات أي 7 أحواض التي أنشأها وجعلها وقفا لجميع المسلمين بجهة السيدة زينب رضي الله عنها. وبمرور الزمن خربت السقايات وأهمل البئر المذكور، فسكنته الوطويط وتوالدت فيه فعرف ببير الوطويط.